السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مشكلة مش بسيطة أبدا، كنت متخيل إنها محدودة جدا، لكن للأسف خلال اليومين اللي فاتوا أكتر من حالة تواصلوا معايا من ناس أعرفهم وكانت نفس الشكوى: فقدان مفاجئ في الانتصاب وعدم القدرة على إتمام العملية الجنسية. موضوع شائك جدا وحساس بشكل كبير، لدرجة إن في ناس بتتكسف تشتكي، وبعض الرجالة بيعتبروا الكلام في الموضوع ده طعن في رجولتهم. علشان كده بيلجأوا غالبا لطبيب أو صيدلي بيثقوا فيه أو بينهم وبينه علاقة شخصية عشان يقدروا يتكلموا معاه في الموضوع ده. الناس دول لما سألتهم عن الأدوية اللي استخدموها قالوا إنهم استخدموا كل حاجة لها علاقة بالضعف الجنسي بشكل عام أو للانتصاب بشكل خاص، يعني استخدموا السلدنافيل والتدلافيل والفردنافيل، ودي أسماء علمية لأدوية موجودة في السوق بأسماء تجارية كتير جدا، هي ومستخلصات عشبية أو مكملات غذائية بتستخدم للانتصاب أو للتأخير أو للتكبير أو للتطويل. هنتناقش فيها في فيديو خاص إن شاء الله. لكن المهم دلوقتي ان الناس دول استخدموا كل الحاجات دي وما جابتش معاهم اي نتيجة. بالحوار مع الناس دول اتأكدت ان الحالات دي اتشخصت على انها حالات تسرب وريدي. يعني ايه تسرب وريدي؟ علشان نعرف يعني ايه تسرب وريدي لازم نتعرف على طبيعة العضو الذكري. العضو الذكري بيتكون من انسجة عصبية وعضلية واوعية دموية. الاوعية الدموية دي بتنبسط وتتمدد وتمتلئ بالدم اثناء الانتصاب. قدرة العضو الذكري على الاحتفاظ بكمية الدم اللي تم ضخها داخل الأوعية الدموية فترة كافية لإتمام العملية الجنسية هو ده اللي بيحصل مع الشخص الطبيعي. لكن أحيانا الدم ده بيتسرب من داخل الأوعية الدموية إلى الحدود الخارجية أو إلى الأوردة المحيطة، فتقل كمية الدم ويقل ضغط الدم ويحدث الارتخاء المفاجئ وعدم القدرة على إتمام العملية الجنسية، وهو ده اللي بنسميه التسرب الوريدي. بمعنى ان التسرب الوريدي هو عدم قدرة العضو الذكري على الاحتفاظ بكمية الدم اللي تم ضخها داخل الأوعية الدموية وتسرب الدم ده إلى الحدود الخارجية أو الأوردة المحيطة، مما يتسبب في الارتخاء المفاجئ أو الضعف الجنسي أو عدم القدرة على إتمام العملية الجنسية. موضوع خطير وبيحتاج متابعة الطبيب المختص، لكن دوري أنا كصيدلي إن أشرح للمريض طبيعة مرضه وإني أساعده على العلاج، والأهم إن أوجه الناس الأصحاء لتجنب الإصابة بمرض التسرب الوريدي. علشان كده أهم حاجة لازم نعرفها هي إيه أسباب التسرب الوريدي علشان نقدر نتجنبه. أول حاجة وأهم حاجة هي تدمير أنسجة العضو الذكري والأعصاب المحيطة بسبب النشاط الجنسي الصارم أو الممارسة الجنسية أو تمارين العضو الذكري المفرطة، زي اللي بيحصل بالظبط خلال كثرة الاستمناء أو ما يسمى بالعادة السرية. الإصابة بمرض السكر، التدخين وتناول بعض العقاقير والأدوية اللي ممكن تتسبب في انسداد الشرايين والأوعية الدموية، وجود مشاكل أو عيوب خلقية في أوردة القضيب يعني سبب وراثي. التسرب الوريدي كمان مرتبط بالمشاكل العصبية والقلق الشديد، انخفاض الهرمون الذكري التستوستيرون داخل الجسم واللي بيتسبب بدوره في مشاكل بدنية وخلل في العضلات، أمراض الأوعية الدموية المختلفة زي ارتفاع ضغط الدم ومرض الشريان التاجي وارتفاع نسبة الدهون والكوليسترول في الدم اللي ممكن تتسبب في انسداد الشرايين والأوعية الدموية. علاج التسرب الوريدي: الإقلاع عن التدخين فورا، ووضع جدول لمواعيد النوم، والنوم عدد ساعات كافية، لأنه كل ما زادت عدد ساعات النوم كل ما زادت نسبة هرمون التستوستيرون في الجسم. تمارين العضو الذكري لتحسين قدرة عروقه على ضخ الدم بشكل صحيح، الحد من هرمونات التوتر والتخلص من الإجهاد عن طريق ممارسة رياضة التأمل اليوجا، ممارسة التمارين الرياضية اللي بتحسن من تدفق الدم للأعضاء التناسلية واللي بتزود من إفراز النيتريك أوكسيد، وده جزيء له دور أساسي في الانتصاب عن طريق توسيع الأوعية الدموية وزيادة تدفق الدم، وممارسة رياضة رفع الأثقال اللي بتزود من هرمون التستوستيرون داخل جسم الإنسان. تناول المكملات الغذائية الطبيعية الفعالة زي الجينسينج وغذاء ملكات النحل وحبوب اللقاح وزيت جنين القمح واليوهمبين ومسحوق الثوم والحبة السوداء، والنظام الغذائي المتوازن اللي بيحتوي على كميات كبيرة من الخضروات والفواكه والأسماك واللي بيحمي من الإصابة بالسكر والسمنة وارتفاع نسبة الكوليسترول في الدم اللي ممكن يسبب مشاكل في الأوعية الدموية ويزود من خطر الإصابة بالضعف الجنسي. الخضروات اللي بتحتوي على مجموعة النترات هامة جدا وفعالة في علاج الضعف الجنسي بشكل عام وعلاج التسرب الوريدي بشكل خاص، زي الجرجير والكرفس والبقدونس والخس والسبانخ والشمندر والرشاد. وفي عصير اسمه عصير القوة: عودين كرفس و3 جزرات وفصين توم
ونص حبة بنجر تضربهم في الخلاط وتتاخدهم مرتين يوميا وادعيلي. الزنك له دور أساسي في تحسين حركة وعدد الحيوانات المنوية وعلاج تشوهاتها، وبيساهم بشكل كبير في زيادة إفراز هرمون التستوستيرون داخل الجسم. هنلاقيه موجود بشكل كبير في السمسم والكوسة واللحم الضاني واللحم البقري المشوي واللبن والمحار والسلطعون، وممكن يتاخد على هيئة حبوب 35 مللي جرام يوميا. أعتقد هتكون كمية كافية جدا. بالطبع في درجات من التسرب الوريدي بتحتاج متابعة الطبيب المختص لفحص الأوعية الدموية للعضو الذكري من وقت للتاني. في الحالة دي بيكون في برنامج علاجي بيبدأ غالبا بحقن البروستاديل لتوسيع الأوعية الدموية وزيادة ضخ الدم. الحقن دي بيبدأ مفعولها من 5 دقايق ل 20 دقيقة بعد الحقن، وممكن المريض يتعلم يديها لنفسه، لكن بحد أقصى 3 مرات أسبوعيا. الخطوة الثانية ممكن يقرر فيها الطبيب إجراء جراحة الربط الوريدي، ودي عملية بتحقق نتائج جيدة ومرضية في بعض الحالات، لكن نسبة نجاحها من 20 ل 30% وما بتناسبش مرضى السكر، أو هيحتاج المريض يلتزم بجرعات علاج علشان يستقر مستوى السكر في الدم قبل وبعد الجراحة، وغالبا المريض هيحتاج جرعات دوائية للحصول على نتائج أفضل بعد العملية. أما عن حالات الضعف الجنسي الغير مستجيبة للعلاج الدوائي، فدي الحل الأخير والنهائي فيها هو البدلة القضيبية، عملية بيتم تركيب فيها دعامة وخزان ومضخة داخل الجسم، وبتحتاج بنج كلي أو على الأقل تخدير نصفي أثناء الزراعة. في النهاية خدوا بالكم من نفسكم واهتموا بصحتكم. بشكركم على دعمكم وجاهز للرد على استفساراتكم في التعليقات على الفيديو بعد ما تعملوا لايك واشتراك في القناة. دمتم في أمان الله. سلام.